السلام عليكم. خير بداية هي الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. سمعتوا قبل كده عن متلازمة ستوكهولم؟ سنة 1973 حصل سطو مسلح على بنك اسمه كريدت بنك موجود في العاصمة السويدية ستوكهولم، بس لأسباب معينة عملية السطو دي ما تمتش زي ما كان متخطط لها، واضطر أفراد العصابة إنهم يحتجزوا 4 رهائن. العملية دي استمرت لمدة 6 أيام لحد ما قدرت الشرطة إنها تحرر الرهائن وتقبض عليهم. بس الغريب هو اللي حصل بعد كده. الرهائن وهم قدام الشرطة رفضوا إنهم يشهدوا ضد أفراد العصابة، واتقلب الموضوع معاهم لحالة من التعاطف الغريبة، لدرجة إنهم جمعوا فلوس من بعض علشان يوكلوا محامي للدفاع عنهم. حالة غريبة ومش مفهومة، وعملت ضجة كبيرة جدا ساعتها في كل الأوساط، والعلماء أطلقوا على الحالة دي وقتها متلازمة ستوكهولم، وبقت حالة معروفة. الحكاية اللي هنتكلم عنها النهاردة فيها تطبيق فعلي وبشكل غريب للمتلازمة، وهي عن حالة اختطاف لطفل، بس مش لمدة يوم أو 2 ولا حتى سنة أو 2، ولكن لمدة 8 سنين شافت فيهم الطفلة اللي ما يقدرش أي شخص بالغ إنه يستحمله. القصة كل حاجة فيها غريبة ومثيرة، والأغرب هو نهايتها. أهلا بيكم في قناة نبتدي الحكاية مع علي فتحي، ويلا بينا نصلي على النبي ونبتدي الحكاية. في 17 فبراير سنة 1988 اتولدت ناتاشا كامبوش في مدينة فيينا بدولة النمسا، في أسرة مكونة من أب وأم وأخين كبار و5 أطفال منهم ناتاشا. الأب والأم انفصلوا في السنوات الأولى من عمر ناتاشا، وهنا الطفلة عاشت حياة مضطربة ما بين والدها ووالدتها، وكان والدها بيعاملها بعنف وقسوة. لكن بالرغم من كده الطفلة ناتاشا كانت متفوقة جدا في دراستها، وبتحلم تبقى حاجة كبيرة في المستقبل. وفي يوم 1 مارس سنة 1998 ناتاشا بتخرج في اليوم ده علشان تقضيه مع والدها، وفي آخر اليوم رجعت تاني لوالدتها علشان تاني يوم تروح مدرستها. وفي يوم 2 مارس سنة 1998 ناتاشا بتخرج علشان تروح المدرسة، لكن بعد انتهاء وقت المدرسة ناتاشا ما رجعتش البيت. والدتها ساعتها حست بالقلق عليها، وبلغت والدها إن ناتاشا ما رجعتش من المدرسة، وبدأوا يسألوا عليها زملائها في المدرسة وأصدقائها، لكن ما كانش حد يعرف عنها أي حاجة، وما لقوش قدامهم غير إنهم يبلغوا الشرطة. وبعد البلاغ الشرطة بدأت في البحث عن ناتاشا في المناطق القريبة من المدرسة ومن البيت، لكن برضه ناتاشا ملهاش أي أثر. وبعد استجواب الأسرة الشرطة عرفت معلومة غريبة جدا، وهي إن ناتاشا في اليوم ده راحت المدرسة ومعاها جواز السفر بتاعها. غريبة، إيه اللي يخلي طفلة تروح المدرسة ومعاها جواز السفر بتاعها؟ بس بعد كده الشرطة عرفت إن المدرسة عاملة رحلة خارج النمسا، وإن ناتاشا مشتركة في الرحلة، وده ممكن يكون السبب اللي خلاها تاخد جواز السفر بتاعها. وخلال تواجد الشرطة في المدرسة تلميذ راح وقال لهم إنه شاف ناتاشا وهي ماشية في طريق جانبي، وفجأة بتقف جنبها عربية لونها أبيض، وبعدها بلحظات ناتاشا فتحت باب العربية وركبت، ومن بعدها اختفت. الشرطة ساعتها ما كانش قدامها غير إنها تاخد بشهادة التلميذ ده وتبدأ تتحرك. وفعلا بدأت حملة بحث وتفتيش في كل أنحاء فيينا عن العربية اللي ركبت فيها ناتاشا واللي وصفها التلميذ. لكن بعد تفتيش مئات العربيات والتحقيق مع أصحابها ما قدروش يوصلوا لأي نتيجة. بعدها بدأت تظهر اتهامات ما بين الأب والأم، كل واحد فيهم بيتهم التاني، لكن كل الاتهامات دي من غير أي دليل. وبعد مرور أيام وشهور الشرطة بقى عندها يقين إن ناتاشا أكيد اتقتلت، وتم دفن جثتها أو تهريبها لخارج النمسا، وإن محدش هيقدر يوصل لها بعد كده. ولحد هنا ممكن تكون قصة ناتاشا انتهت مع الشرطة ومع أهلها اللي فقدوا الأمل إنهم يلاقوها، بس بالنسبة لناتاشا نفسها القصة بدأت. فاكرين العربية اللي لونها أبيض واللي التلميذ قال إنه شاف الطفلة ناتاشا وهي بتركبها وبعد كده اختفت؟ العربية دي كان فيها شخص اسمه وولفجانج بريكلويل، في التلاتينات من عمره، وشغال مهندس كمبيوتر، مش متجوز، وقاعد في بيت لوحده في منطقة مش بعيدة قوي عن بيت ناتاشا في فيينا. المهم في اليوم ده وولفجانج وقف بعربيته جنب ناتاشا وعرض عليها إنه يوصلها للمدرسة، ويمكن علشان ملامحه وطريقته مش زي المجرمين اللي ناتاشا بتشوفهم في الأفلام، فده اللي خلاها تطمن وتركب معاه العربية. وهنا لازم نوعي ونحذر بناتنا وأولادنا إنهم ما يركبوش ولا يتكلموا مع أي حد غريب مهما كان شكله أو تصرفاته، ممنوع.
المهم بعد كده ناتاشا ما حستش بأي حاجة لحد ما صحت، لقت نفسها في غرفة وقدامها وولف جانج. الغرفة دي بكل تفاصيلها بتبين إنه كان مرتب كل حاجة كويس قوي، ومش سايب أي حاجة للظروف. الغرفة كانت موجودة في قبو المنزل ومجهزة بكل حاجة، وكأن ناتاشا هتعيش فيها اللي باقي من عمرها. بس طبعا الغرفة لا فيها شبابيك ولا بتدخلها الشمس، وكان حاطط على الجدران طبقة عازلة للصوت علشان محدش يسمعها مهما صرخت. وما ننساش إننا بنتكلم عن طفلة عندها 10 سنين، يعني مش مستوعبة اللي بيحصل لها، ومش عارفة هي فين، ولا حتى مدركة إيه هيكون مصيرها مع الشخص ده. في البداية أولف كانج كانت معاملته مع ناتاشا كويسة جدا، وعرف إزاي يخليها مطيعة ليه وتسمع كلامه، وجاب لها كتب تقراها وراديو تسمع منه برامجها المفضلة، وتعلمت منه كمان اللغة الإنجليزية. لكن طبعا مع كل ده ظهر الجانب القذر في وولفجانج، اللي بدأ يغتصب الطفلة ناتاشا ويضربها ويصورها في أوضاع مخجلة علشان يقدر يسيطر عليها، لدرجة إنها فكرت في الانتحار أكتر من مرة، وبقى يربطها من إيديها ورجليها كل يوم وقت ما تيجي تنام. مش بس كده، ده كمان وهم الطفلة إنها خلاص بقت ملك ليه وللأبد، وقال لها إنه طلب فدية من أهلها علشان ترجع لهم، ورفضوا يدفعوها، وده طبعا كذب، بس عشان يوهم الطفلة بإن أهلها مش عاوزينها. شخص مريض. وتعدي أيام وشهور، وبقت ناتاشا مطيعة جدا وبتنفذ كل طلباته، وطبعا علشان خايفة منه مش أكتر. وبدأ يخليها تطلع معاه فوق وتقعد معاه في حديقة البيت وتتفرج على التلفزيون، لكن طبعا كل ده بحذر. وواحدة واحدة ناتاشا بقت تخرج معاه بالعربية علشان يجيبوا شوية طلبات، بس تحت التهديد إنها لو فكرت تصرخ أو تلفت انتباه أي حد هيقتلها. واستمر الحال على كده لمدة 8 سنين، وهنا ناتاشا بقى عندها 18 سنة، وبقت مدركة أكتر للوضع السيء اللي هي فيه، وحلم الهروب ما كانش بيفارقها لحظة، بس كانت مستنية الوقت المناسب لحد ما بيجي يوم 23 أغسطس سنة 2006. في اليوم ده ويلف جانج طلب من ناتاشا إنها تنظف له العربية، وفعلا راحت جابت المكنسة الكهربائية وبدأت في التنظيف. لكن في الوقت ده تليفون البيت رن، ودخل وولف جانج علشان يرد على التليفون. وهنا ناتاشا حست إن دي اللحظة المناسبة اللي مستنياها من 8 سنين. ناتاشا سابت المكنسة الكهربائية شغالة واتسحبت بهدوء لحد ما خرجت من المنزل، وبعدها فضلت تجري لحد ما وصلت عند بيت، ومن غير ما تفكر خبطت على الباب. أهل البيت ده لما فتحوا الباب لقوا قدامهم بنت منظرها بائس ومرعوبة، وقالت لهم إنها ناتاشا كامبوش المختفية من 8 سنين. وبسرعة اتصلوا بالشرطة، وبعد لحظات الشرطة جت علشان تاخد ناتاشا بعد ما اتأكدت إنها فعلا الطفلة المختفية من 8 سنين. بعدها طلبوا منها تعرفهم مكان البيت اللي كانت مخطوفة فيه، لكن لما وصلوا عند بيت وولف جانج لقوا مش موجود. وولف جانج لما عرف إن ناتاشا هربت وإنها أكيد هتبلغ عنه الشرطة، نفذ الجزء الثاني من خطته، وهو الانتحار قبل ما الشرطة تقبض عليه. وفعلا راح عند محطة القطر ورمى نفسه تحت عجلات القطر وانتحر. وكده ناتاشا الطفلة المخطوفة رجعت تاني بعد ما قدرت تحرر نفسها، والخاطف انتحر. يعني الطبيعي إن بكده تكون الحكاية انتهت، بس الغريب إن بدأ فصل تاني من الحكاية. الشرطة وضعت ناتاشا في مركز طبي لإعادة تأهيلها ورعايتها نفسيا وطبيا. لكن بعد التعافي ناتاشا خرجت لوسائل الإعلام وقالت تصريحات كانت بمثابة الصدمة لكل اللي سمعوها. ناتاشا قالت في تصريحاتها إنها ما بتكرهش وولف جانج، وإنها بكت بحرقة بعد ما عرفت بخبر وفاته. وبالرغم من إنه خطفها واغتصبها وضربها، إلا إنه كان بيرعاها وبيأكلها وبيشربها لمدة 8 سنين ما كانتش تعرف فيهم غيره. مش بس كده، ناتاشا كمان راحت البيت اللي كانت مخطوفة فيه، وبقت مهتمة بيه وبنظافته، وبتزوره من فترة للتانية علشان ما يتحولش البيت لمزار ترفيهي يشهد على 8 سنين ضاعوا من عمرها. ناتاشا كمان وصفت وولفجانج بإنه مجرم في اللي عمله معاها، وفي نفس الوقت شخص مسكين. حالة غريبة جدا، وده اللي خلى العلماء يوصفوا حالة ناتاشا بإنها بتعاني من متلازمة ستوكهولم. لكن ناتاشا رفضت الوصف ده، وقالت إنهم مش قادرين يفهموا العلاقة المعقدة بينها وبين وولفجانج، ورفضت الإجابة على أي سؤال يخص الاعتداء الجنسي اللي تعرضت له في الثمان سنين على إيد وولفجانج. ناتاشا بعد كده حولت تجربتها المؤلمة لثلاث كتب حكت فيهم كل اللي مرت بيه في سنوات اختطافها. لكن على الإنترنت ناتاشا تعرضت لاتهامات كتيرة، منها إنها ليه ما حاولتش تهرب طول الثمان سنين اللي فاتوا، وإن أكيد الوضع اللي كانت فيه كان كويس بالنسبة لها.
وده اللي خلاها تقول إن الاتهامات دي أصعب بكتير من سجنها في القبو. وفي آخر تصريح ليها عن وولفجانج قالت إنه كان بيعاني من داء العظمة، وإنه كان بيحاول امتلاك شخص خاص بيه لممارسة ميوله الخفية، على عكس ما كان بيبان قدام الناس إنه شخص هادي ومتزن. وسنة 2013 تم عمل فيلم سينمائي بعنوان الأسر 3096 يوم، بتدور أحداثه عن القصة الحقيقية لناتاشا كامبوش. ويا ترى انتوا في رأيكم ايه هي أسباب تعاطف ناتاشا مع خطيبها وولفجانج؟ هل هي فعلا متلازمة ستوكهولم، تعاطف الضحية مع الجاني، ولا ناتاشا لقت مع وولفجانج رعاية واهتمام ما لقتهمش مع أسرتها بالرغم من إنه كان بيغتصبها ويضربها؟ يهمنا أعرف رأيكم في التعليقات. وفي النهاية، لو عجبتكم الحكاية ما تنسوش تعملوا لايك وشير، وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان توصل لكم كل حكاياتنا أول بأول. وأشوفكم على خير في حكاية جديدة، في حفظ الله ورعايته.